L'électricien اللي هبط لهم كابليات، هبط لهم تسعة ديال الكابليات، تسعود. تسعود؟ تسعود، تسعة كابليات، ولكن هما يا جبتيهم راس ديال 8، يعني خاصني راس ديال 9. كيفاش الحل باش نزيد كابلي اخر؟ نزيد كابلي اخر بلا ما نعاود ندير طبسي اخر، حيت ما كاينش راس ديال 16، بلا ما ندير لهم switch ديال 16. الحل هو هاد البياسه هادي. هاد البياسه كتدخل جوج خيوطه وتعطيك 3، عقلوا عليها مزيان. ها هي سميتها Red Dog، هاد الماركة هادي كتدخل جوج ديال الكابليات من الراس وتخرج لك 3. هنا غنتهناو من داك القضية ديال نديرو راس ديال 16 ولا نديرو طبسيل اخر فيه. دابا شي معلميه كيقلبوا على السهلة، يجيك الطبسيل اخر ويدير فيه نايصات ويتهنى، ولكن غيعمر لي فوق تواصل. انا كن éviter قضية طبسيل واحد وغنركب هاد ال switch هادي. كما كتشوفوا كتدخل جوج ديال الكابليات كتجيبهم من الراس ويعطيك 3، يعني دابا يوليو 9 اللي هابطين كلهم مزيانين. وديما كنركز على البواطه، اي switch درتوها ديروا لها بواطه على حساب الشتا ولا حساب باش تبقى ديما protégée. ماشي في هاد الخدمة ديال ال parabole، في اي خدمة. بالنسبة للطباصل حاولوا ت éviter هاد الطباصل اللي كيكونوا بحال هكا ديال الشينوا، ديما خذوا طباصل ملاح بحال تيريفيس وبحال SAB، SAB d'origine. المهم نتمنى تيسر ليا وليكم. السلام عليكم.